طيب ليش عم تثبت البرادي؟ لهالدرجة خايف علي؟ خاف لتزيح البرداية هيك ولا هيك يقوم يبين حدا جوا. طيب إذا شفت حدا عم يتطلع قلع له عينه، ببطل حدا يعيدها. يا حبيبي صاروا 8 عزابية برا، 4 مثقفين و4 حرفيين، يعني 16 عين، شو بدي أقلع لأقلع؟ ما إلي مصلحة. سكري تمك أحسن ما أخرج إياه. مرحبا، تفضلي. تفو عليك. تفو عليك. شامولا سمعت جوزها ليكسرك. الله يساعدنا ويساعده، ليكو نايم جوا لا بيهش ولا بينش، حوضه مكسور. مرحبا. يبعث لي حمى، رجعوا جبصنوا لك اياها؟ إيه امي طلعت ملتهبه قاموا جبصنوا لي اياها مرة ثانية. جبت لكم برتقال مرت عمي. هي إليك ولأبو طمسي، هي إلك ولغادة. في كل السادة. بديع، هي إلك وهي إلي. يعني انت وجوزك كل واحد منكم وحده وانا ومرتي على وحده؟ هي وين مدعومين انتم يعني؟ هي علينا شفيق، كتر خيرها اللي حسبت حسابك بوحده. انا لو جبت كنت وزعت بالتساوي. ما بكفي بالتساوي. كنت تحسبي حسابك على كمية محرزه من الاول. جبت على قد مصرياتي، بكره خلي مرتك تشتغل وتجيب لها. ليش مرتي عم تعرف تلاقي شغل لحتى تجيب لي؟ منين بدها تلاقي شغل؟ اذا كل واحد قال لها مرحبا بترد عليه التحية بافضل منها وبتقول له تو.